راه تقدر تبقى commis تتشد la retraite، ما عمر قال لك شي واحد. واخا تمشي ديك la partie تكون فيها كتعطي بزاف، تكون عندك فكرة على les parties الاخرين، باش ان شاء الله من بعد دير un chef de partie tournant. Donc بغيتي تطلع، انا نعطيك des conseils. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. Bon، بالنسبة les cuisiniers ولا les prochains cuisiniers، donc ملي غادي تمشيو تخدموا un grand hôtel، خصكم تكونوا عارفين déjà la hiérarchie ولا l'organisation، يعني باش تعرفوا كل واحد ويعني la tâche ديالو، وتعرفوا راسكم نتوما فين وفين خصكم توصلوا. OK، donc on va commencer. يعني هذا هو الطابلو كيمثل لينا هنايا يعني la brigade كاملة ديال une grande cuisine. وهاد la brigade هذيك تقدر تصغار وتكبر قد على قدر la grandeur ديال l'établissement، زعما les clients اللي كاينين تما، d'accord. Donc هذه هي la brigade ديال une grande cuisine. ولا ما كانتش هاد l'organisation، ما يمكنش يعني تكون واحد الخدمة مزيان. شحال من واحد تيدير شي طريقه اخرى، ولكن احسن طريقه ناجحة ديال l'organisation d'une cuisine هي طريقه فرنسيه، française. Donc هي ديال اللي ناجحة يعني partout dans le monde في les hôtels. Donc هذه هي الطريقة باش كنجحوا، كنخرجوا اطباق زوينين، وكل واحد كيقابل شغله وتيكون داكشي منظم، واخا يكون يعني la quantité ديال les clients كبار كثيرة ولا شي حاجة و habituels وهذا. Donc بهذا الترتيب هذا تنقدروا نخرجوا داكشي مزيان، وكل واحد كيدير la tâche ديالو. Donc غنبداو من الاول، كيفاش نتوما ملي غادي تبداو تخدموا، يعني la première fois غتدخلوا l'hôtel، يعني vous êtes des commis ici، les cuisiniers، يعني le grade ديالكم هو هذا. يعني هنا كنكون انا هنايا وكنبدا نقلب يعني كيفاش يعني ندير un chef de partie من هادو، وكيفاش نتقنها مزيان، ونحاول ندير un chef de partie tournant باش نكون مزيان وناكد بزاف على ال saucier، باش ندير يعني un sous-chef un jour وندير un chef de cuisine. C'est très facile. كيبغي داكشي الخدمه، وتيبغي يعني الانسان يمشي tout droit للهدف ديالو، ما يبقى يدور له هكا لا هكا. كيشد الهدف تيحطو وتيمشي tout droit، وغتوصل ان شاء الله يعني في اقرب وقت. Donc نبداو يعني ملي كتدخل هنا un commis، كتلقى déjà يعني انت gradé، انت déjà كاين واحد الناس قبل منك. ملي كتدخل انت l'hôtel، كتلقى واحد الناس اللي قل منك في les grades. بحالاش؟ ماشي كنحقروهم، هما كيخدموا بواحد العمل كبير. غير هنايا هاد les apprentis et les stagiaires دوزتوها déjà نتوما فاش درتو des stages. Donc هنايا les apprentis، les stagiaires تيكونوا تحت منكم، وتيكونوا يعني تحت منهم هما دوك les stagiaires اللي باقي ما خداوش يعني les diplômes ديالهم وباقي ما تعلموا حتى حاجه، تيكون تحت منهم les plongeurs، parce que les plongeurs هنايا كيديروا un grand effort. ويعني باش دير un plongeur خاصك تكون يعني capable، تكون يعني dur. Donc هنايا هاد les plongeurs يزيد cuisiniers تيكون عندهم حتى هما un chef ديالهم كيتسمى chef steward، تيكون عندهم un chef. Donc هادو هما اللي تيكونوا قل منك. وهاد الناس هادو الخدمة ديالهم ولا tâche ديال les plongeurs et les aides cuisiniers. Donc les plongeurs، la tâche ديالهم كيغسلوا، يعني كاينين des plongeurs كيتسمى plonge batterie اللي كيغسلوا الماء عند الكوزينه، les marmites، les plaques وداك الشيء، يعني يدوي ب les mains ديالهم. وعدا كاينين les plongeurs ديال la vaisselle وديال la verrerie، هادوك تيكون على حساب restaurant. Donc هادو هما les plongeurs، الخدمة ديالهم هما تنظيف الاواني وداك الشيء كله اللي تيكون تما، سواء يكون des marmites ولا يكون اي حاجه. و parfois تيعاونوا حتى في يعني ال nettoyage ديال la cuisine في les locaux وداك الشيء. Les aides cuisiniers هادو يعني كيعاونوا les stagiaires، تيعاونوا les cuisiniers في la mise en place. Parfois واش تكون خدمة خاصه، هاد les aides cuisiniers كيعاونوا في la mise en place، في تقشار الخضره، و parfois حتى في التقطاع ديال الخضره. OK، donc هذا la tâche ديال les plongeurs et les aides cuisiniers. Donc les apprentis et les stagiaires. Donc les apprentis، les stagiaires، الا بغينا نشوفوا يعني الدور ديالهم في هاد la brigade، هما ما عندهمش شي دور، ما عندهمش شي دور كبير، لان كنعطيهم quelques petites tâches. Ils sont là pour apprendre، هما هنايا باش يتعلموا. Donc تيكون عندهم des petits carnets، تيبقاو يسولوا، تيبقاو يقيدوا، تنعطيهم des petites tâches. ماشي نعطيهم la force، نعطيهم la pression، ما يتعلموا حتى شي حاجه. واخا يدوزوا معنا يعني beaucoup بزاف د الوقت ما يتعلموا والو، لانهم هنا يلاه هنايا خاصنا ne sont pas بعدا ما خدامينش. هادو تيكونوا des apprentis et des stagiaires، ما خدامينش معنا. Donc ما خصناش نعطيهم des tâches plus fortes، يعني خصنا نحاولوا نعطيهم des petites tâches. مثلا détailler quelque chose، مثلا tourner quelque chose، voilà. وهنايا الدور ديالهم هنايا هو يعني التقياد ديال les menus، ديال les mots culinaires، ديال اي حاجه. يعني les stagiaires et les apprentis، هذا هو الدور ديالهم، يعني فاش كيكونوا في établissement كبير، يعني كيكونوا يتعلموا، ils apprendre، donc il apprend des choses. Donc هنايا كملنا مع هادو، غندوزو يعني نتوما les commis، ملي كتدخلوا نتوما les commis اول مره تدخلوا، attention، n'êtes pas des apprentis ولا des stagiaires. هنايا تيكون عندكم des tâches. هنايا الدور ديالكم انك تريسبكتيو يعني les ordres ديال le chef de partie اللي كتكونوا خدامين معاه، d'accord؟ Donc هاد le chef de partie تعطيكم des ordres، تعطيكم des tâches. مثلا les tâches الاولين اللي كديروا نتوما هما يعني les travaux préliminaires، يعني دوك الاعمال الاوليه. بحالاش؟ مثلا ملي كتدخل les légumes، les fruits، راه انتم اللي كديروا لهم nettoyage، انتم اللي كديروا لهم stockage، انتم اللي كديروا ال contrôle ديال la température ديال les chambres froides، ديال les congélateurs، انتم اللي كديروا l'habillage ديال les poulets، l'habillage ديال les poissons، OK؟ يعني هادو هما les travaux préliminaires. عاوتاني l'épluchage ديال les légumes وال taillage، داكشي، يعني كاع les travaux هادو، وال nettoyage، attention، ديال les postes de travail. Donc ديال الخدمه ديال les commis، respecter les ordres ديال les chefs et faire les travaux préliminaires كاملين، يعني في مجالتك خاصك هنا. Donc هنايا les commis هادي باش كنصحكم انايا في البدايه، يعني حاولوا يعني ديروا les tâches ديالكم، ما تبقاوش شادين la tâche وكديروا فيها كاع النهار باش تساليها قد مع الوقت ديالك. حاول انت الا عطاوك la tâche ديرها tout de suite، وحاول تسول على autre chose الا بغيتي تتعلم بالزربه، وحاول تطلب هاد الناس اللي هنايا ولا le responsable باش يدير لك un commis tournant. Un commis tournant، الا شافوك كتخدم مزيان وكتحرك هنا، ويعني دوك les tâches تيعطوك كتحيدهم بالزربه، يقدروا يديروا لك un commis tournant. وهذه هي احسن حاجه اللي غتبدا بها، والنصيحه اللي نعطيك انايا باش découvrir كاع les parties وتعرف راسك يعني فين غادي تعطي بزاف. وخا تمشي ديك la partie وتكون فيها كتعطي بزاف، تكون عندك فكره على les parties الاخرين، باش ان شاء الله من بعد دير un chef de partie tournant. Donc هادو هما اللي كينجحوا، يعني le commis tournant، les chefs de partie tournants، يعني هما اللي كينجحوا في ساعه وتيجيبوا يعني la réussite، تيوليو des chefs، OK؟ Donc هنايا ال commis قلنا la tâche ديالو سالينا، يعني عرفتوا شنو ديروا ملي كتدخلوا. وباش تعرفوا هنايا باش نهضروا على la tenue générale ديال la cuisine وديال واحد l'hôtel يعني 5 étoiles، les grands hôtels، داكشي les grands hôtels. Donc راه ماشي كنلقاو طابليه حمراء، طابليه خضراء، وداكشي ما كاينش. يعني كنلقاو toute la tenue elle est blanche، toque blanc، tour de cou blanc، la veste blanche، le devant blanc. غير السروال parfois اللي تيكون اما داك الكاروات اللي معروف، اما ابيض، et le sabot blanc. يعني tout le monde من غير le chef de cuisine، le chef تكون عندهم يعني واحد ال col ديال la veste de cuisine، تيكون اللون ديالو كحل ولا تيكون يعني gris ولا تيكون بواحد اللون اخر باش كيبين la différence، و le toque اللي تيكون طويل شويه ديال la différence. اما la tenue بحال بحال، OK؟ Donc ملي هضرنا على la tâche ديال les commis، غندوزو باش نتعرفوا بعدا انت comme un commis اشنو تابعك يعني في الطريق ديالك باش تولي ان شاء الله un chef de cuisine. Donc un commis غادي تخدم فيها مزيان، غدير les tâches ديالك مزيان، غتجتهد فيها مزيان، غتعلم فيها beaucoup de choses، ومن هنا كتقدر يعني تتولي un cuisinier. Chez des hôtels كنقولوا un cuisinier، parfois un cuisinier اللي تيكون مزيان تيكون le premier cuisinier، le deuxième cuisinier، le troisième، تيدير لهم واحد الترتيب. Parfois داك اللي كيكون un commis اللي مزيان، ملي تيتزاد واحد شويه في l'expérience ديالو، كنسميو un demi-chef de partie. كاين quelques hôtels اللي كيدير لك في ال certificat ديالك un demi-chef de partie، وهذيك demi-chef de partie كتزيد تشجعك شويه وتعطيك يعني تولي عندك ديك شاف في ال bulletin de paie وداكشي، يعني كتزيد يعني كتشجع هاد le demi-chef باش يجتهد باش يولي un chef de partie. Donc من هنايا يعني ملي الا درتي un chef tournant، غادي تقدر تخدم مع le chef saucier، كاين le chef rôtisseur، le chef poissonnier، le chef entremetier، le chef garde-manger et le chef pâtissier. Donc هادوما يعني les chefs de partie اللي كاينين. عاد كاين واحد جوج اللي sont très importants، كاين le chef commissaire et le chef tournant. هذا هو اللي هضرنا عليه قبيل، le chef tournant. OK, donc هنايا ملي كت dépasser la partie ديال commis كدوز باش تكون un chef ان شاء الله ديال شي حاجة من هادو. Donc هادو غنهضروا عليهم كلهم تمام les tâches ديالهم، كل واحد اش كيدير. Donc هنايا غنبداو ب يعني le chef saucier، ولا نخليه هو الاخراني parce que هاد le chef هو le très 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 important. داكشي علاش انا درت لكم دوك الدروس ديال les fonds ديال les sauces، باش يعني هاد la partie هادي تكورشيوها، ما تبقاش تخلعكم، حيت la partie هادي كتخلع شي شويه. Donc غادي نبداو نهضروا على الاخرين. Donc غنهضروا على le chef pâtissier. Le chef pâtissier يعني واحد local اللي غتلقاو مثلا غتدخل الكوزينة كبيره، كتلقاو يعني le centre ديالها، كنلقاو ال chaud، كنلقاو هنايا les fours، داك le grand four، كاينين les fours لتحت، كاينين العافيات الفوق، كنلقاو les plaques chauffantes، كنلقاو يعني في la moitié وفوق منهم يعني داك la hotte داكشي. وفي الجناب هذيك la cuisine centrale هي ال chaud، le chaud. وفي الجناب تلقاو هاد les parties اللي قلنا، وبهذه الطريقة يعني كنلقاو les chefs pâtissiers يعني في واحد البلاصة باردة في واحد le côté، واحد البلاصة local مكتوب عليها pâtissier. هنا كيكون le chef pâtissier، الدور ديالو انه كيوجد لينا les desserts، تيوجد les tartes، تيوجد كاع les entremets sucrés. وهنايا تيكونوا معاه des commis ديالو اللي تيعاونوه، un commis، deux commis، ça dépend على la grandeur قلنا ديال l'établissement ولا ديال داك l'hôtel و les clients اللي كاين فيه. قد ما كثروا قد ما le chef de partie تكون عنده des commis كثار. OK, donc قد ما نقصوا كنقدر ما يكونش chef de partie، كيكون غير le chef entremetier هو يقدر يصاوب لنا des entremets sucrés. D'accord? Donc كنهضروا chef de partie يعني pâtissier، المهنة ديالو هو انه كيصاوب لنا les desserts واي حاجة يعني كانت يعني chef cuisine اللي كي demander لي اشنو غيصايب، يعني les tartes، يصاوب مثلا les profiteroles au chocolat par exemple، يصاوب مثلا اي حاجه، يعني les éclairs au chocolat كما قلنا، les choux farcis، يدير لنا كاع ديك الانواع ديال les pâtes، كيكون يعرف les pâtes de base، les sauces de base، les crèmes de base، يعني اي حاجة يقدر يعني هو يعني parfois يصاوب لنا des glaces، يتسمى un glacier. Parfois يعني هو اللي كيصاوب لنا يعني les croissants، كيولي un boulanger aussi، تيصاوب لنا les croissants، تصاوب les petits pains، داكشي ديال petit déjeuner. OK, donc سالينا معها هاد le chef de partie، ندوزو le chef de partie qui suit, c'est le garde-manger. Donc هاد garde-manger شنو الدور ديالو؟ يعني هو يعني هما كيديروا يعني la réception ديال les fruits، les légumes، وكيديروا لهم حتى ال stockage. ولكن الهدف ديالو هاد ال garde-manger كيصاوب لنا tout ce qui est froid، les salades، les entrées froides، les salades، les buffets froids. يعني كيقدر حتى يدير حتى دوك les viandes froides بحال ال charcuterie et tout، et les légumes، les fruits et tout، les sortes de salades et les sauces اللي تيكونوا باردين اللي كيمشيو مع des salades. OK, حتى هو كنلقاو معاه يعني un commis ولا deux commis ولا trois commis، ça dépend على la quantité ديال les salades. حتى هي واحد البلاصة حتى هي كتكون حدا ال pâtissier، مكتوبة فيها garde-manger، عندها les chambres froides ديالهم، عندهم les postes de travail ديالهم، وتا هما يعني هذا هو la tâche ديالهم. ندوزو نشوفو le chef entremetier. هاد ال chef entremetier يعني هو اللي تيتكلف لينا ب les légumes، ويعني التقطاع ديال les légumes et les garnitures. و parfois قلنا parfois هو كيقدر يوجد حتى les entremets sucrés. OK, donc تيوجد لنا les entremets salés، تيوجد لينا les légumes، كيقطعهم كما كان يعني pour les garnitures. وهنايا ملي كيبقاو لي دوك les épluchures ديال les légumes اللي كيتقطعوا، كيكون هو يعني اللي كيصاوب لينا les potages، وكيقدر يتسمى potager aussi، لان كيصاوب لنا les potages aussi الا كانوا في البيفي ولا في المنيو، يعني بدوك داك التقطاع ديال les légumes، داكشي اللي كيشات، هذاك الشيء تيكون مغسول ونقي وكلشي، وهذاك الشيء كيدير به des potages باش ما كيضيع حتى شي حاجه. OK, سالينا. حتى هو معاه des commis، تيكونوا معاه des commis. Donc انت تقدر تخدم مع هاد l'entremétier، مع ال garde-manger ولا مع ال pâtissier. Donc من غير le chef entremetier كاين le chef poissonnier aussi. Le chef poissonnier من le nom كتبان لنا يعني كيكون يعني هو مختص في les poissons، دوك les fruits de mer، كاع les poissons، les fruits de mer هو اللي يعني كيطيبهم. بالنسبة لدوك les coquillages هو اللي كيحلهم، يعني كيكون يتسمى un écaillé. Un écaillé هو داك السيد اللي تيكون في واحد البلاصة شاد دوك les huîtres ولا دوك سميتو، تيحلهم بديك الطريقة بال couteau à huîtres، تيحلهم. باش علاش تيحلوا les huîtres ولا دوك les moules؟ باش. تيتقدموا يعني خضرين les clients، كيتقدموا فوق في واحد la plaque فيها يعني la glace pilée، وتنحطوا هذوك les huîtres ouvertes مع des tranches de citron وتنعطيهم les clients. Donc الا كان غنسربيهم بحال هكا خضرين، بحال هكا خصهم يتحلوا. Donc الا كنا غنطيبوهم تما، c'est pas un problème، راه كندخلهم غير الفران وكيتحلوا بوحدهم، ولا كنسلقوهم كيتحلوا بوحدهم، يعني كتجيهم la chaleur كيتحلوا، ديك الساعة كنحلوهم ونحيدوهم لان غنطيبوهم. OK، donc هذا السيد هذا poissonnier كيتكلف بكاع ديك les cuissons ديال les poissons، toutes sortes de poissons اللي غيدير. مثلا les pavés de saumon، كيدير مثلا كيصاوب لينا مثلا des goujonettes de poisson، يصاوب لينا مثلا des paupiettes de poisson ولا des papillotes de poisson، يعني كاع داكشي les fruits de mer، les poissons هو اللي كيتكلف فيه. Parfois يقدر يدير حتى des sauces اللي كيطيبوا يعني مع داك le poisson اللي كان غيطيب en sauce، راه هو اللي كيخرج la sauce، كي confectionner la sauce qui va avec les poissons. OK، donc هو مع des commis، un ولا deux، وهذوك les commis اللي معاه هنايا اللي كيتكلفوا ب l'habillage ديال ال poisson، تينقيو وتيدخلوا الثلاجه، حتى ال découpage ديال les poissons، يقدروا يتعلموا تيفيلتيو les poissons، le filetage ديال les poissons et tout. OK، donc voilà le chef qui suit chez le chef rôtisseur ولا le chef rôtisseur. هذا كياخذ بزاف ديال الالقاب وهو راه هو le même، c'est un chef rôtisseur. Sinon واحد الشيف تيكون في ال chaud، بلاصة اللي قلت لك سونترال اللي كتكون chaud، تيكون فيها le chef rôtisseur مع les commis ديالو. هذا مكلف بالطياب le chaud، داكشي السخون، تيقدر يدير لنا le rôti. ملي كيدير لنا des fritures كنقدروا نسميو friturier، d'accord. ملي كيدير لنا un plat اللي فيه les rôtis كيتسمى rôtisseur. ملي كيدير لنا مثلا les grillades، parfois كتكون المني فيه les grillades، كتسمى grilladeur، d'accord. Donc ملي تسمعوا grilladeur ولا تسمعوا friturier ولا rôtisseur، c'est le même اللي كيدير لنا les préparations chaudes. Donc هاد السيد تيكون يتقن دوك les modes de cuisson اللي كنا هضرنا عليهم. Donc انت علاش قرينا هنايا وعرفنا les modes؟ باش انت ملي تكون rôtisseur هنا ان شاء الله، يعني ما غادي تغلبك حتى شي حاجه، يعني تعرف دير rôti، دير sauté، دير grillé، دير poché à l'anglaise، à la vapeur، طيب à la vapeur، طيب باي méthode اللي غيطلب منك الشيف طيب ال plat غادي طيبو انت. OK، donc هنا هاد السيد مكلف بالطياب، donc كاع les modes de cuisson تيديرهم هاد le chef rôtisseur، وإلا كنتي مع commis غتعلم كاع les méthodes ان شاء الله. OK، donc غندوزو le chef saucier. قلنا هي الاخرى وهي اللي شوية مثلا صعيبه. مثلا هنايا sont des techniques كديرهم، ولكن هنايا sont pas des techniques، خصك تكون artiste هنايا، parce que هنايا تتكريي le goût، المذاق، داك المذاق اللي كيقلبوا عليه هادو كاملين، راه انت اللي كتكريي في الاخر وكتصيفطو مع n'importe quel plat ديال هادو، انت اللي كتصاوب le goût ديالك انت. Donc هنايا le chef saucier واحد ال métier اللي كتبغي un chef saucier كيكون un peu artiste وتيكون متعمق un petit peu في les fonds، كيعرف يعني les liaques باش دوك les sortes ديال liaisons كاملين، وداك الشيء راه كاع هضرنا عليه هنايا في الفيديو ديالنا وشرحناه مزيان هنايا باش تكون un chef saucier. يعني الا تبعتي هذاك la création في الاول، كيفاش كتخيي un fond، كتصاوب un velouté، كيفاش كتصاوب la sauce، كتاخذ la consistance ديالها، ومن بعد ملي كتصاوب دوك les sauces mères اللي هضرنا عليهم. الا بغيتو عاوتاني نهضروا على مثلا نوريكم les dérivés ديالهم، دوك les sauces mères اللي هضرنا عليهم كاملين، يعني ملي كتصايبهم عندك في الثلاجة هنايا كتبدا تخرج منهم des dérivés، يعني واحد la sauce demi-glace تقدر تخرج منها sauce diable، تخرج منها sauce mikado، تخلص منها sauce chasseur، تخرج منها une sauce كتسمى sauce Robert. يعني غير une sauce وحده تقدر تخرج منها يعني des vingtaines ديال les dérivés، و le client تيحس بداكشي مختلف، même هي غير la même sauce معاه. OK، donc هاد السيد هذا تيكونوا معاه des commis aussi، تيقوموا بداك الشيء ديال اش كيديروا هاد les commis، هما اللي تيقول ليه saisir مثلا les os في le four ولا rissoler شي حاجة ولا تيقول نصاوبوا des fonds، فهمتيني؟ يعني هنا كيتعلموا، ولكن هو تيقوم في الاخر ب la confection، وهنا كتعلم مع le chef saucier مزيان باش تكون ان شاء الله un chef saucier. OK، donc سالينا هادو، غندوزو يعني les chefs de partie اخرين اللي قلنا. Donc هاد ال chef saucier هو الوحيد، هذا واحد la remarque غنقول لكم، هو المرشح باش يكون un sous-chef. ال chef saucier يعني خصو يدوز، يعني واخا دوز هاد الشيء، الا ما دوزتيش هاد ال chef saucier ما تقدرش دير un chef ولا un sous-chef. Donc هذه هي العرقله الوحيدة ديال les chefs sauciers اللي ما كتخليهمش يديروا يعني un chef de cuisine. Donc هنايا علاش انا في la formation ديالي وداك الشيء، حيت انا قريت وخدمت وكل شيء وعرفت بان يعني الدراري كيخصهم واحد الحاجه ما كياخذوش فيها information، ما كيشبعوش منها، هي هذه يعني ديال les sauces et les fonds. داكشي علاش انا كنبازي عليها في الاول حتى في ال formation في المدرسة للدراري، وكنبازي عليها حتى في la chaîne ديالي. بازيت عليها مزيان هي الاولى باش يعني الدراري ال cuisiniers ينقصوا هذه المرحلة اللي هي صعيبة ويجيهم هذا الشيء يعني كله سهل. OK، donc هنايا باقي un chef de partie، c'est le boucher، c'est le chef boucher، يعني la boucherie. تنقيدها. فين هو ال marqueur؟ ها عندي في جيبي، عندي في جيبي. لا، بلاتي بلاتي، ندير الشيف هذا تيكون هنايا، هذا chef la boucherie. OK، سير، غادي نزرب على هادشي. وفي الاخر نقول لهم ما نساوش الدراري ديال ال service، حتى هما غادي نشرح لهم حتى هما هاد les étapes، حيت خاصهم حتى هما يعرفوا يعني فين يدخلوا شنو. وراه ما نسيناهمش، ومازال غادي ندير معاهم بزاف الحوايج، غنوريهم la mise en place ونوريهم انواع ديال les services، beaucoup de choses. وغتلقى في les commentaires غيقولوا نقز هادشي. Entre parenthèses، كان باقي un garde-manger، قلنا le chef saucier، وباقي يعني هنايا un chef اخر هو ما نساوش، يعني هو اللي كيدير لنا الديكوباج، وهو اللي يعني كيكون يعني قاتل داك الدرس ديال ال viande de boucherie، viande، volaille et gibier. داك الدرس غنشرحوه حتى هو. هنا تيكون يعني كيعرف les parties ديال le bœuf، ديال le porc، ديال l'agneau، يعني كيكون عنده كيعرف بزاف د الحوايج على مثلا les bovins و les caprins، les équidés، يعني كاع الانواع ديال les viandes، وتعرف يعني يدير l'habillage ديال la viande. واهم حاجة عنده هو le désossage، يعني كيكون le bœuf entier عنده هنايا وكيدير désossage وكيخرج les parties بوحدهم ويدير la viande hachée وكيدير اي حاجة ملي كتبغي نتايا. يعني rôtisseur تيبغي la viande ولا كيبغي les entrecôtes ولا كيبغي شي حاجه، راه كيصيفطك، تعطيك un bon، تيصيفطك على ال boucherie، يعني le boucher عند ال boucherie، هاد البلاصة كتسمى الجزار، كيصيفطك عنده، تعطي le bon، تعطيك اللي بغيتي، يعني des entrecôtes، des tranches de filet، un filet mignon، la viande hachée، اللي بغيتي، يعني كيتكلف بها هاد السيد le chef boucher. Donc on va passer يعني في la boucherie سالينا وغندوزو يعني لهاد. كما قلت لكم، ما تنساوش le chef saucier راه هو يعني اللي تيكون هاد، من بعد تيكون le chef، هو le chef tournant. Donc هاد le chef tournant هذا كي remplacer tout le monde هنايا، هذا بحال السبع هاد le chef tournant. يعني اي chef de partie كان مثلا congé، repos، اي حاجه، ضروري هاد السيد هذا تيكون بحال le joker. وهذه علاش قلت لكم في الاول ديروا des commis tournants باش تكونوا un jour des chefs tournants. ولا كنتي chef tournant كتولي تعرف هادشي بالزربه وساهل لك، باش يعني هاد le chef saucier هو اللي تيولي chef tournant، ومن بعد تيولي un sous-chef، تيولي un sous-chef، تيولي chef de cuisine. يعني عنده القضية سهلة le chef tournant. هنايا le chef tournant تيبدا parfois، يعني هنايا تيبقى le sous-chef تيبقى يعطيه des consignes، كيبقى ي remplacer le sous-chef parfois، وتيكون هنايا يعني en pointe. ما جاش ال chef saucier كيجي يتكلف بهذه المهمه، غيصاوب اليوم مثلا واحد 20 يطرا ديال demi-glace ولا je sais pas، كيتكلف بها. الا كان ما كانش ال rôtisseur كيجي هنا باش يدير هاد les tâches كلهم، يطيب، يدير le rôti، يدير كامل. كان هنايا le poissonnier ما كانش كيجي باش يدير le filetage ديال les poissons ويطيبهم وداك الشيء. L'entremétier ما كانش تيجي يتكلف بالديكوباج ديال les légumes والطياب ديالهم وداك الشيء، la garniture، ويدير حتى les potages. هنايا ال garde-manger يصاوب les salades، n'importe quoi، يصاوب اي حاجة. هنايا حتى ال pâtissier تيمشي يدخل عنده les commis هنايا وتيقدر يتكلف ب le dessert ديال le soir اللي كاين ذاك النهار. يعني هذا السيد هذا قريب ليه باش يولي un chef de cuisine tout de suite، يعني c'est un joker. Donc هذا ننصحكم يعني باش تكونوا des commis. وعلاش قلت لكم ديروا des tâches tout de suite؟ باش لما كتكمل تعيط عليك le chef poissonnier يقول لك عاوني، تتسالي بلا ما تقول لهم انت شي حاجه. ملي تسالي تقدر انت تمشي عند هذا تقول لي واش ندير معاك شي حاجه. خصك تكون cordon bleu، يعني الا بغيتي ال métier خصك تبغيه انت باش تبغيك هي باش تعطيك. Sinon الا كنتي كتفلى كتسالي la tâche وتخرج، راه تقدر تبقى commis تتشد la retraite. ما عمر قال لك شي واحد، يعني راه ماشي tout le monde تيطلع. Donc الا ما بغيتيش تطلع راه ما غاديش يجي شي واحد هنا يجرك، راه انت غتبقى بلاصتك. Donc الا بغيتي تطلع انا نعطيك des conseils. Les conseils اللي نقول لك هو هنايا ملي تسالي les tâches قلب على des autres tâches. قول له هذا واش نصايب معاك العظومه في الفران، قول له هذا السيد هذا واش نعاونك هنايا في ال friteuse، نقابل لك ال friteuse. يعني حاول، وانت الناس ملي كيشوفوك باغي تتعلم راه هما تيعاونوك وتيزيدوك وتيطلعوك، وإلا شافوك ما باغيش راه يخليوك في بلاصتك. OK، donc هادو chef tourneur تي remplacer tout le monde ici. هاد السيد un grand، كنعطيو un grand respect. وغندوزو هنايا le chef communard. هذا c'est un chef de partie aussi، تا هو c'est un chef communard، وصعيبه المهنة ديالو هاد السيد، لان هاد السيد هادو كيوجد les repas ديال tout le personnel. ماشي غير هادو، راه كاين هادو، كاين les serveurs وداكشي ديال ال restaurant، كاين صحاب la réception، كاين الناس ديال les chambres، كاين الناس ديال ال ménage، كاين trop de monde. كاين يعني parfois نلقاو حتى 100 plats، نلقاو 50، 100، les grands hôtels داكشي. donc هاد السيد راه عنده يعني الخدمة مزيان، عنده كيوجد الفطور، الغداء والعشاء. donc مع des commis bien sûr، c'est un chef communard très capable هاد السيد هذا، وتيقدر يسمع des réclamations من عند صحابو، من عند هادو، من عند صحاب restaurant، لا تيقول لك الماكلة ما مزياناش ولا بدل لينا المنيو. هو كيجتهد مزيان، واصعب بلاصة هي باش كيكونوا عندك الناس تياكلوا عندك habituels، ماشي des clients de passage. تقدر واحد ال plat تبقى تعاودو ماشي مشكل، ولكن الا كانوا les clients عندك هما تياكلوا toujours، جالسين toujours، هاد الشهر، الشهر الاخر، العام، العام الاخر، راه c'est très difficile باش تقنعهم. donc هنا خص تكون هنايا عندك beaucoup de bagages باش دير لهم des menus بزاف وتبدل لهم، باش هاد الناس يعني ما يملوش ولا l'hôtel كامل يعني يبقى يقول بان الماكلة مزيانه. sinon هنايا يقدروا يعني يبدلوك ولا يجيبوا un autre. donc والمشكل اللي كيريكلامي عليك هما صحابك واللي خدامين معاك l'hôtel، ماشي البراني. donc هنايا il faut faire attention. هاد le chef communard تا هو يعني كما قلنا تيكونوا مع des commis، une brigade على قدها باش كيوجد الماكلة ال personnel. OK، donc on va passer au sous-chef. Bon، les tâches ديال sous-chef، هو كي remplacer le chef de cuisine ملي ما كيكونش. donc le chef de cuisine كيكون en congé، كيكون en repos، parfois تيعاونو في des tâches اخرين معاه الا كانوا بزاف ديال les tâches. donc تيبقى هو يعني هنايا كي بحال قلتي كيتفورما الشيف، تيحاول يعطيه كاع les consignes، يعني باش الا حيد الشيف ان شاء الله هو اللي تيكون le chef de cuisine. donc كيما قلنا، mais اشنا هي la tâche ديال ال chef de cuisine؟ donc le chef de cuisine la tâche ديالو انه هو اللي تيقاد ال brigade ديالو بعدا. اللي كيخدم مزيان خصو يخليه، اللي ما تيخدمش يحيدو، حيت هو le responsable الاولى. يعني هو اللي كيعزل ال personnel ديالو. ثانيا هو le responsable ديال la formation ديال toute la cuisine، soit هادو كلشي، tout le monde هنا هو le responsable ديال la formation ديالهم. يعني كل مرة تيعطيهم des consignes، تيعطيهم des règles، تيقدر يكتب لهم في شي طابلو شي حاجه، كيقدر يعني يقول يوصل les chefs de partie باش هما يوصلوا un message les commis. يعني هو le responsable de la formation. الا كانوا هنايا des nuls راه من هنايا راه le chef de cuisine خصش يكون شي واحد هنايا عنده nul يعني في la brigade، يعني خصو يتفورما ولا يحيد، ولا خص la brigade كلها تكون خدامه. يعني خصك تعرفوا ان الناس كلهم تيخدموا على une assiette وحده، une assiette اللي غتخرج على le client راه كيخدموا فيها هاد الناس كاملين. الا كان شي واحد فيهم هنا عيان مثلا، هاد l'entremetier ما دارش الخضرة طيبه، طيبة بزاف مثلا، trop cuite الخضره، راه l'assiette غتكون فيها يعني réclamation. تخيل كلشي وجا le chef saucier درنا une sauce مالحة بزاف ولا شي حاجه، donc l'assiette غتخسر. donc هاد الناس كلهم تيتعاونوا كاملين، وكل واحد كتكون nationalité ديالو من شي قنت، وكل واحد l'âge ديالو من شي قنت، ماشي مشكل. ولكن حاجة وحده كيكونوا هاد الناس تيتفاهموا عليها هي التبصيل ديال le client، خاصو يكون يخرج bien soigné. كل واحد تيدير المجهود ديالو باش l'assiette في الاخر تخرج bien soignée. donc l'assiette اللي خاصك تعرف، l'assiette اللي كتخرج لل client راه كاع مشاركين فيها هاد الناس كلهم. هذا la qualité de viande اللي دار، هذا الطياب اللي دار، la sauce اللي مشات مثلا، الخضرة اللي مشات، la salade، l'entrée اللي كاينه تماك، la garniture، le dessert، يعني le menu كامل يعني كيخدموا عليه هما. خصهم داك المنيو ينجح، وفي الاخر يقول لهم bien travaillé، ولا يجي le client يقول لهم ميرسي وداك الشيء، ويعرفوا بان ما كاين لا réclamation ولا كلشي خرج ناشط. هذا هو الهدف ديالهم هادو كاملين. OK، donc خصكم تعرفوا شنو هي brigade internationale. راه كتقدر تكون يعني حتى les nationalités مخلطين، العقليات مخلطين، l'âge كل واحد في l'âge، ولكن راه عندهم هدف واحد كما قلنا. OK، donc قلنا le chef de cuisine. هو responsable ديال le stock، هو اللي كي commander سلعه وتيشوف le stock شنو خاص، هو اللي كيدير les fiches techniques، هو اللي كيصاوب كي créer les menus، كيصاوب المنيو، كيصاوب حتى les cartes اللي كاينين تماك. يعني هو مكلف ب la formation ديال le personnel et tout. Donc هذه هي la tâche ديال un chef de cuisine, OK. وحاجه اخرى اللي ما تيقولوهاش ديال ال chef de cuisine، يعني راه هو يعني le responsable ديال l'ambiance ديال la brigade en cuisine, OK. Donc L'exécutif chef ماشي معاه. هو اما تيكون le grand chef ولا تيكون chef exécutif. Donc s'il vous plaît، الدراري اللي دايرين ال service مثلا، راه كنعرف ان هنايا la formation كاين الدراري اللي دايرين cuisine وكاين دايرين service، هادشي انا عارفه. Donc بالنسبه للناس ال service راه ما نسيتهمش، هما غادي ندير لهم واحد l'explication comme ça ديال يعني كل tâche و la tenue ديالها كيفاش كتكون و la tâche ديالك كيفاش كتكون. يعني انت ملي غتكون un commis، شنو غتلقى قبل منك، شنو هما يعني les étapes à surmonter باش تولي يعني un premier maître d'hôtel ولا un directeur de salle ولا تولي un PDG، يعني un directeur général de l'hôtel ان شاء الله.